السلام عليكم ورحمة الله. معاكم أمل حسن، قناة أوفن بوفيه. إن شاء الله هنعمل مع بعض النهاردة البيتزا بعجينة قريبة جدا من عجينة المطاعم، وهنعمل أكتر من حاجة بسيطة جدا هتخليها أحلى من بره بكتير. بس لو أول مرة تشوفوا القناة يلا اشتركوا قبل ما نبدأ وفعلوا الجرس علشان توصلكم كل تعدد الاستخدامات. نخلاه طبعا كويس، ونص لتر من المية الدافية. طبعا اول خطوه احنا بنعملها في عجائن الخميره البيره ان احنا بنحط السكر مع الخميره. معايا معلقه كبيره من الخميره، يعني حوالي باكو بشيل منه مثلا معلقه صغيره كده، هحط مكانها نص بيكنج باودر على الدقيق واحنا بنعجن. الخطوه الاولى دي اللي هي ان انا بدوب السكر مع الخميره في نص كوبايه من الميه الدافيه وبحطهم في مكان دافي علشان اتاكد من فعاليه الخميره. وطبعا احنا عملنا الموضوع ده كتير قبل كده في العجائن اللي احنا عملناها مع بعض. شايفين بقى الفوران ده معناه ان الخميره ناجحه. انا بدات اعجن بشويه من الميه الدافيه، وبعدين هضيف النص كوبايه اللي فيها الخميره، وهضيف نص معلقه صغيره من البيكنج باودر وذره بسيطه جدا من الملح. ما نكترش ملح لانه ممكن يبوظ معايا الخمر، هو بس بيعادل الطعم. بنكمل عجن بقى. طبعا بنخلي شويه برضو من الميه، انا زي ما قلت قبل كده احنا واحنا بنعجن نخلي شويه من السائل او نخلي شويه من الدقيق علشان نظبط العجينه، لان الدقيق بيختلف عن بعضه. ربع كوبايه بقى من الزيت، ممكن تستخدمي زيت عادي، انا استخدمت زيت زيتون بيفرق شويه في الطعم. ومعلقتين كبار من الزبادي. طبعا يا جماعه انا بعمل عجينه البيتزا دي باكتر من طريقه، بس انا حبيت النهارده ان انا اشارك معاكم الطريقه بتاعه اللي هي بتخلي العجينه قريبه جدا جدا من العجاين اللي احنا بالذات يعني اللي احنا بناكلها بره، بتبقى ليها قوام كده معين. الناس اللي اكلت بيتزا بره هيبقوا عارفين الكلام ده. لو جربتوا العجينه دي هتلاقوها قريبه جدا منها. طبعا اعجني بقى كده يعني زي يعني على قد ما تقدري، كتير جدا، بتاخد عجن كتير جدا وده من سر نجاحها. بشيلها في مكان دافي وبغطيها بستريتش وبفوطه واحطها لغايه ما تخمر. نيجي بقى للصلصه اللي احنا بنحطها على البيتزا، ودي مهمه جدا. انا هعملها لكم النهارده بطريقه مختلفه شويه، ودي يعني طريقه من حد شيف بيتزات ربنا يبارك له. بصراحه جميله جدا الطريقه دي. انا كنت بعمل البيتزا باكتر من طريقه، بس الطريقه دي عجبتني قوي. كده من البذور بتاعتها وبقطعها نصاص زي ما احنا شايفين، وبرشها بالزيت، زيت عادي ذرة عادي او حبات شمس زي يعني، بس ما يكونش ليه ريحه. نص كده من الطماطم، رشه بسيطه جدا. الصلصه دي تحسوا فرق كبير جدا عن اي انواع صلصات تانية بتستخدم في البيت. وكمان هقول لكم على نوع هوريه لكم دلوقتي بعمله. لو انت مش حابه ان انت تعملي الخضار هقول لك برده ممكن تعملي ايه. رشه كده خفيفه من الزعتر ورشه خفيفه من الريحان، لو طازه هيبقى احسن كتير. الطازه طبعا بيفرق جدا في الطعم، بس انا ما كانش عندي. دول فصوص من الثوم، ده كان ثوم جديد معايا فاستخدمته. اي ثوم طبعا، بس انا بقول لكم ليه راس ليه ساق كده يعني، مش ثوم قديم ولا حاجه. هدخلها الفرن بقى تحت الجريل، بتاخد وقت شويه بس بتوصل معايا للمرحله دي، بتعمل ريحه جميله جدا والثوم استوى. وبنزل الثوم ريحته مش نفاذه ابدا لما بيدخل الفرن، على فكره بيبقى جميل قوي. طبعا بتقشريه يعني بتاخدي بس الجزء اللي هو المعجون بتاعه اللي جوه ده، ونبتدي بقى ان احنا نضربها بشويه من زيت الزيتون. بيفرق جدا زيت الزيتون في الطعم. وطبعا حطينا كل المعجون اللي طلع من الثوم وضربناها. زودي تاني بقى لو الزيتون، بس ما نزودش زعتر وريحان تاني لانه بيمرر معايا. ممكن تحطي بودره ثوم. نشوف بقى التانية لو انا مستعجله ومش عايزه اعمل خطوات الفرن، اشوف التانية ديت بتتعمل ازاي. فاكرين الحفظ الطماطم اللي احنا عملناه مع بعض قبل كده؟ انا اخدت الصلصه اللي احنا غليناها على النار وضربناها وصفيناها، اخدتها وحطيت عليها شويه من السكر وزيت الزيتون. ممكن تعملي ده كمان في صلصه البرطمانات لو انت مستعجله. وحطيت زعتر برضو وريحان شويه مش كتير، وممكن تحطي بودره ثوم عليها.
وبصل بودر يعني وتوم بودر لو انت حابه، وسيسه من الملح، ما تكتريش، لان احنا الجبن بتعوض موضوع الملح ده، فما نكترش الملح. وممكن كمان من الصلصه دي تعملي تحمري، يعني تخلي التوم بس كده يصفر شويه وتنزلي عليه الصلصه برضو، بتبقى جميله جدا، وهنعملها برضو مع بعض. الصوص بقى اللي هو انا هغطي بيه البيتزا، ولو انا ما عنديش كميه جبن كافيه بينفعني جدا الموضوع ده. بستخدم حوالي نص كوبايه من اللبن معاهم معلقه صغيره من الدقيق، بدوبهم كده زي ما احنا شفنا على النار، يمتزجوا بس كده مع بعض ويسخنوا. بكون مجهزه حوالي كوبايه من الجبن الميكس معايا، وانزلهم يدوبوا معاهم على النار. ده بيخليني اعرف ان انا اغطي، مثلا لو انا ما عنديش غير شويه الجبن دول وعايزه اعمل بيتزايتين 3، هيخليكي ان انت تقدري تغطيهم بالكميه اللي معاكي دي. بس انا مش عايزه القوام بتاعه يبقى سائل، بحيث ان هو ما يعجنليش البيتزا، وما يبقاش تقيل فيتكلكع ويبقى في مكان واحد. فانا عايزه قوام متوسط زي ما احنا شايفين كده، وما نسيبوش كتير على النار علشان الجبنه ما تفقدش النطه بتاعتها. ونبتدي بقى نجهز الحشوه. انا هستخدم سوسيس، ممكن تستخدمي فراخ، ممكن تستخدمي لحم مفروم، سي فود، اي حاجه. البيتزات يعني اسهل حاجه في الدنيا، انت تستخدمي اي حاجه عندك موجوده وسهله جدا. انا هستخدم خضروات مشويه، ان طعم المشويات في البيتزا على فكره بيبقى جميل جدا جدا. فانا هشوي الخضار على الجريل زي ما شويناه قبل كده مع بعض في الفراخ البانيه، الحاجات اللي احنا عملناها مع بعض، هشويه بنفس الطريقه. برش الطاسه سنه بسيطه جدا من الزيت، واكمل شوي كل الخضروات اللي انا هستخدمها. عايزه تستخدميها من غير شوي طبعا ممكن تستخدميها، بس انا بقول لك يعني كاضافه وكتغيير، الطعم ده جميل جدا بتاع المشويات. العجينه عندي اختمرت، طبعا اثناء ما العجينه بتختمر انا بعمل حاجات كتير للبيتزا، يعني ما بوقفش علشان استغلالا للوقت. والعجينه دي كمان ممكن تعجنيها من بالليل وتسيبيها تخمر وتشيلها في التلاجة بعد الخمر او في الفريزر، الناس اللي بتشتغل وما عندهاش وقت. طبعا انا بعد هي ما اختمر ده انا فكيت الخمر بتاعها وقطعتها وسبتها كمان شويه ترتاح علشان تتفرد معايا بسهوله، لان انت لو ما سبتيهاش شويه ترتاح هتلاقيها ما اتفردتش معاكي بسهوله وضايقتك في الفرد. انا هعملها باكتر من طريقه علشان تشوفوا الطريقه بتاعه المطاعم والطريقه العاديه بتاعتنا السهله في البيت، وهنشوف الفرق بينهم دلوقتي واحنا شغالين. اول حاجه ان انا فردتها على دقيق وحطيتها في الصينيه من غير اضافه اي زيت ولا اي حاجه خالص، ولا دقيق ولا سميد ولا اي حاجه، علشان بيحرق لي البيتزا من تحت. فانا فردتها ايوه على دقيق علشان ما تلزقش في الصينيه، لكن ما رشيتش دقيق في الصينيه نفسها. وطبعا احنا شايفين العجينه ما كانتش طريه معايا. ومن سر نجاح البيتزات هي التسويه والعجن الكويس جدا، وطبعا ان انا ههتم بالصلصه، اظبط الطعم بتاعها واظبط الجبن معايا. وهنشوف دلوقتي انا هعمل دي ميكس جبن بس، مش هضيف لها اي اضافات تانية. برضو لو انتي مش حابه تضيفي خضروات، مش حابه تضيفي اي نوع من انواع اللحوم، فميكس الجبن دي على فكره تحفه جميله جدا، طعمها جميل جدا. مش هحط عليها صوص، هستخدم بس ميكس الجبن ده كده ومعلقه من زيت الزيتون، هدهن بسن الفرشه كده الاطراف بتاعتها علشان تحمر وتدي لون حلو، وهدخلها الفرن. احنا طبعا عارفين المطاعم بره بيسووا في فران اللي هي الحجر، فانا هسوي على فرن عالي جدا على يعني الصاجه بتاعه الفرن نفسها، مش هرفعه على رف ولا حاجه. انا بوريكم بقى طرق تانية لو انتي مش عايزه تحطي العجينه مباشره على الصينيه، او مش عارفه تشيليها ومش مطرحها، يعني اللي انا عملت بيها دي مثلا مش موجوده عندك، فدي طريقه تانية ان انت تفردي على ورق زبده، بس برضو ترشي عليها دقيق، خلي بالك علشان ما يلزقش، وتشيليها بقى بورق الزبده نفسه، تحطيه في الصينيه وتسحبي ورق الزبده، او تدخليها بورق الزبده بس بشرط يكون ورق الزبده ده من نوع مضمون وما بيلزقش،
وتكوني رشه برضو عليه دقيق. شايفه العجينه مش محتاجه ابدا، يعني انت بتشيليها بايدك كده وتحطيها في الصينيه، مش محتاجه ابدا ان انت، انا ما بفضلش طبعا ورق الزبده يا جماعه لان هو ممكن يلزق في العجينه، ما بفضلوش ابدا، بس انا بوريكم كذا طريقه. الطريقه المعتاده بقى اللي احنا بنعملها كلنا ان انا برش زيت وافرد. والله انا ما حسيتش على فكره بفرق كبير بين اللي احنا بنرش فيها زيت، بل بالعكس انا بفضل الطريقه بتاعت ان انا ارش زيت واحط فيها العجينه على طول. بس انا حبيت اوريكم برضو المطاعم بيعملوا ايه، وانتوا برضو يعني تجربوا اكتر من حاجه وتشوفي اللي يناسبك او اللي عجبك. ممكن اللي عجبني ما يعجبكيش، زي ما اتفقنا قبل كده ان احنا نجرب اكتر من حاجه لغايه ما نوصل للطعم اللي احنا حابينه. هنا انا حطيت كل الخضروات اللي انا شويتها واستخدمت زيتون قطعته زي ما احنا شايفين كده بتخليه طبعا، واستخدمت الصوص وبعدين دخلتها الفرن. ديت اللي هي ميكس الجبن، ودي اللي فيها الخضروات المشويه طالعه جميله جدا جدا. وهنقطعها مع بعض دلوقتي. على فكره انا بقطعها بروليت بلاستيك، فشايفين ازاي بتتقطع بسهوله، ازاي العجينه طريه جدا. عايزاكم تجربوها وتقولوا لي رايكم وتشتركوا في القناه علشان هنعمل مع بعض اكتر من عجائن للبيتزات واكتر من حشوه. دي طبعا المطه والكميه، شايفين السوا من تحت عامل ازاي. المطه والكلام ده بيعتمد على نوع الجبنه. الناس اللي بتحب المطه يبقى بتدور بقى على نوع جبنه كويس يعني. ان شاء الله تكون الوصفه عجبتكم. اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.